قول لي يا خو، شكون هو النبي اللي مات واقف؟ اللي ما توقف. ما تشوفش التليفون كاع، بالك تشوف واقف. التليفون. نبي مات واقف، ما عندكش اجابه. شكون هو النبي اللي مات واقف حبيبي؟ ما عندكش اجابه. خمم، ما يا سيدي، try try حبيبي. ما عندكش اجابه وشوف في صاحبه. شكون هو النبي اللي مات واقف يا اخو؟ سيدنا عيسى عليه السلام. عيسى عليه السلام خطا. موسى. خطا يا اخو. شكون هو النبي اللي مات واقف؟ كان النبي ما توقف. ايه، مات واقف يا اخو. ما توقف. ما توقف، ما توقف، ما توقف. نبي مات واقف خو. شي مات على ما عندكش عصا. réponse. مات على- نبي مات واقف. مات خو. على عصا. اه. مات على عصا. مانيش حاب نعطيك هكذاك la réponse، على بالك. سليمان عليه السلام. شيكور شيكور، الله يبارك، الله يبارك يا اخو. نزيد لك سؤال واحد اخر. تفضل حبيبي. شكون هو النبي اللي مات ساجد؟ سيدنا محمد عليه السلام. خطا. وانت حبيبي واش سيدنا تقول؟ موسى. خطا. وانت سيدنا الغالي؟ ايوب عليه السلام. خطا. وانت الغالي؟ قال العزيز. نخلوها لهم في les commentaires. خلوها لنا في les commentaires. هاي ريق، نخلوها لهم في les commentaires، نخلوها لهم في les commentaires l'équipe. Ciao bello, gracias, buenas.